السلام عليكم جماعة الباك، أهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد. دونك إن شاء الله اليوم باش نخدمو اون سيونس في المات المرة هذيا افيك جماعة الباك ايكونومي جيستيون والباك سيونس انفورماتيك. دونك السيونس هذيا باش تكون لا بروميير بارتي دو كالكول دو لانفيرس دون ماتريس كاري. دونك علاش لا بروميير بارتي؟ خاطر اليوم باش نشوفو لي ماتريس كاري دوردر دو. ان شاء الله في السيونس الجايه باش نخدموا لانفيرس دو ماتريس كاري دوردر 3. دونك قبل ما نتعديو للماتريس كاري دوردر 3 لازمك تتمكن 1000% من الماتريس كاري دوردر 2. ونذكركم كيما ذكرت قبل انه الكالكول ماتريسيال والسيستيم لينيير راهو سورس دو نوت في الباك. باهي دونك شنو باش نخدموا في السيونس هذايا؟ باش نخدموا ان ريزومي دو كور عباره باش نعملوا لي برينسيبو فورمول نتاع الكور نتاعنا plus des exemples et des applications. Donc قبل ما ندخلوا للسيونس تاع اليوم وقبل ما نبداو نخدموا ما تنساش انك تشترك في القناه وتفعل لا نوتيفيكاسيون باش هكاك يوصلك كل جديد. مرحبا بك من جديد. دونك باش نبداو من الاول افيك لا ديفينيسيون. اش معناها اون ماتريس كاري دوردر 2؟ اش معناها؟ دونك اون ماتريس كاري دوردر 2 والا دوردر 2 فوا 2 هي ان تابلو دو نومبر ريال فورمي دو دو ليني و دو كولون. دونك كيفاش تكتب اون ماتريس كاري دوردر 2؟ اون جينيرال نكتبوها ا بي سي دي. فوالا افيك ا و بي و سي و دي هما 4 ريال. اوكي دونك لهنا عندي الماتريس هذيا فيها دو ليني. الليني الاول متكون من لي كوفيسيون ا اي بي والليني الثانيه متكون من لي كوفيسيون سي اي دي وفيها دو كولون. الكولون الاولى كومبوزي بار لي كوفيسيون والا لي ريال ا اي سي والليني الثانيه فيها لي ريال بي اي دي. دونك اون ماتريس اون جينيرال نجمو نسموها غران ام غران ا غران بي تسميه ما يهمناش. اوكي المفيد سي ان تابلو ا دو ليني et deux colonnes. Donc هذايا بالنسبة للماتريس كاري دوردر 2. Donc les coefficients والا les réels A ou B ou C ou D يتسموا les coefficients de la matrice M. باهي donc exemple des matrices carrées d'ordre 2. Par exemple ناخذ الماتريس A اللي فيها les coefficients 2, 6, 3 et 1. Donc c'est une matrice carrée d'ordre 2 خاطرها c'est une matrice à deux lignes. Donc الليني الاول 2 6 والليني الثاني 3 1 et deux colonnes. Donc الكولون الاول 2 3 والكولون الثاني 6 1. Un deuxième exemple, une deuxième matrice المره هذه باش نسميها B. Donc الماتريس اللي قدامنا c'est une matrice carrée d'ordre 2. Donc elle est composée de deux lignes et de deux colonnes. والاعداد اللي في وسط الماتريس يتسموا لي كوفيسيون. Ce sont des réels. اوكي معناتها ينجم يكون اعداد موجبه سالبه اعداد صحيحه طبيعيه اعداد عشريه كسريه peu n'importe. المفيد des réels. Troisième exemple des matrices carrées d'ordre 2 هي الماتريس هذيا. راه نلاحظوا اش عندنا لهنا. اول حاجه الماتريس هذيا كالعاده فيها دو ليني ou deux colonnes. Donc c'est une matrice carrée d'ordre 2. Donc la particularité de cette matrice par rapport les autres matrices carrées d'ordre 2 هو انه الدياغونال لهنا il est formé des réels 1. Donc عندي لهنا 1 و 1 والدياغونال الثاني فيه اصفار 0 0. اوكي دونك كي تبدا ماتريس كيما هكا عندك في الدياغونال الاول كو دي 1 وفي الدياغونال الثاني عندك دي ريال نول اصفار معناها. دونك هذه تسمى ماتريس ايدونتيتي. ماتريس ايدونتيتي. الماتريس ايدونتيتي عندها بليزيور بروبريتي. دونك في الكور نتاع اليوم كل مره باش معناتها باش نصنعوا ونخلقوا اون بروبريتي دو لا ماتريس ايدونتيتي. بيان سور لهنا نعاود نذكر ديما نخدم في الماتريس كاري دوردر 2. دوردر 3 ان شاء الله السيونس الجايه مباشره باش تكون. دونك هذه قلنا تتسمى ماتريس ايدونتيتي دوردر 2. باهي نقدم تويكا لهنا عرفنا بالماتريس كاري دوردر 2 شناهي. تويكا باش ندخل للديتيرمينون دون ماتريس كاري دوردر 2. اش معناتها ديتيرمينون؟ دونك ديتيرمينون دون ماتريس. Donc, quand on une matrice carrée, رينا كيفاش نكتبوها. Donc, c'est une matrice composée de deux lignes et de deux colonnes. في وسط الماتريس تلقى فما des réels يتسموا des coefficients. Donc, déterminant d'une matrice en général. Est-ce que déterminant هي matrice? Est-ce que déterminant هو réel? شنو هو بالضبط الديترمينون؟ Donc,
كالعادة باش ناخذ cadre général d'une matrice carrée d'ordre 2. Donc une matrice carrée d'ordre 2, elle s'écrit sous cette forme. Donc faire 4 coefficients, elle est composée de 2 lignes et de 2 colonnes. Donc les coefficients A, B, C et D sont 4 réels. Donc c'est une matrice carrée d'ordre 2. Donc on appelle le déterminant de M le réel. Donc أول حاجة تحطها في مخك إنه الديترمينون d'une matrice c'est un réel. C'est un nombre réel. معناتها ينجم يكون بوزيتيف كيما ينجم يكون نيجاتيف. déterminant ينجم يكون بوزيتيف وينجم يكون زاد نيجاتيف. Donc déterminant ما هياش matrice, هي réel. On la note par cette notation. Donc déterminant de M, det de M. كيفاش نحسبوه déterminant d'une matrice carrée d'ordre 2? C'est très simple. Donc نكتب déterminant de M égale les coefficients هذوما في عوض نحطهم entre deux parenthèses وين نحطهم entre deux barres كيما هكا juste لهنا البارونتيز نبدلو ب deux barres. C'est une notation نعاود. كيفاش نحسبوا توا الغيال هذايا؟ دونك لو بروميير دياغونال فيه A و D نضربهم في بعضهم معناتها نعمل A فوا D. بعد نحط سيني موان ونضرب les deux coefficients تاع الدوزيام دياغونال في بعضهم B fois C. Donc égale A fois D moins B fois C. Et attention ما تحطش B fois C moins A fois D. لا نضربوا diagonal les coefficients تاع الدياغونال الأول في بعضهم ونطرحوا منه les coefficients de deuxième diagonale في بعضهم بالترتيب هذايا بالضبط. واضح؟ Donc باش تلقى الريزولتا كيما قلنا في الاخر un réel soit positif soit négatif. Donc exemple الاولاني. Donc باش ناخذ الماتريس A deux coefficients 2, 6, 3 et 1. Donc c'est une matrice carrée d'ordre 2. Elle est composée de 2 lignes et de 2 colonnes. Donc لهنا باش نحاول نحسب le déterminant de la matrice A. Donc déterminant de A égale نعوض من الاول les deux parenthèses ب 2 barres. ونحط نفس les coefficients 2, 6, 3, 1. Donc et j'applique cette définition. Donc نضرب les coefficients تاع الدياغونال الاول مع بعضهم. Donc لهنا في الدياغونال الاول عندي 2 fois 1. Donc نحط 2 fois 1. من بعد نحط ان سينيو موان ديما موان. اوكي تابع القاعده هذاك. ونضرب les deux coefficients تاع الدياغونال الثاني في بعضهم 6 fois 3. اوكي ونحسب. Donc 2 fois 1 égale à 2 ou 6 fois 3 égale 18. Donc باش نلقى égale à 2 moins 18. 2 moins 18 bien sûr égale moins 16. Donc لقينا في الاخر un réel négatif. المفيد لقينا un réel. B. Deuxième exemple. Donc je n'ai une matrice B dont les coefficients sont 0, moins 1 demi, 2 tiers et 1. كالعادة, il s'agit d'une matrice carrée d'ordre 2 puisqu'elle contient 2 lignes et 2 colonnes. Donc je نحسب le déterminant de la matrice B. Donc déterminant de B égale كالعادة أول حاجة les parenthèses نعوضهم ب 2 barres ونخلي les mêmes coefficients تاع الماتريس نتاعي. من بعد ديكا j'applique cette définition. Donc نضرب le premier les coefficients du premier diagonal في بعضهم معناتها 0 fois 1. OK 0 fois 1 نحط un signe moins ومن بعد ديكا نضرب les coefficients تاع الدياgonal الثاني في بعضهم moins 1 demi fois 2 tiers. Voilà. ونعمل calcul simple. Donc 0 fois 1 égale 0. أي عدد في الصفر هو صفر. ولهنا moins 1 demi fois 2 tiers من غير ما تضرب numérateur في النوميراتور و dénominateur في الدينوميناتور. خاطر قبل كل شيء عندي une simplification par 2. Donc 2 هذه و 2 هذه يتنحوا باش تقعد لي moins 1 sur 3 avec un signe moins قبل. Donc باش نلقى 0 moins 1 tiers. 0 moins تولي plus. Donc 0 plus 1 tiers égale à 1 tiers. كالعادة لقينا un réel. Le résultat نتاع déterminant c'est un réel. المرة هذيا positif. نمشي l'exemple 3 وفي l'exemple هذا باش نخدم avec la matrice identité d'ordre 2. Donc قلنا الماتريس identité هي c'est une matrice اللي في الدياغونال الاول عندي que de 1 وفي الدياغونال الثاني des coefficients nuls des zéros. ترى باش نحسب الديترمينون بنفس القاعده نتاع الماتريس سي ومن بعديك نستنتج la première propriété sur les matrices identité d'ordre 2. Donc déterminant de C égale donc نحط les coefficients الاربعه نتاع الماتريس سي entre deux barres. بعديك j'applique la définition تاعي. Donc les coefficients du premier diagonal donc 1 fois 1 moins
Les coefficients du deuxième diagonale, 0 fois 0. Voilà. Donc, 1 fois 1 égale à 1. 0 fois 0 égale 0. Donc, 1 moins 0 égale à 1. Donc, dim, le déterminant d'une matrice carrée, d'une matrice identité d'ordre 2 est égal à 1. Ok? C'est une propriété générale. Déterminant d'une matrice identité d'ordre 2, la matrice identité ديما نرمزولها بالحرف I. I indice 2 خاطر l'ordre de notre matrice هو 2. Ok? مثلا في les matrices carrées d'ordre 3 نولوا نرمزولها I indice 3. باهي نزيدكم اكثر من هكا ديجا باش تشوفوه في الفيديو الجاي الرومارك هذايا انه quel que soit l'ordre de la matrice carrée ديما déterminant نتاع IN égale à 1. Ok? Avec IN هي matrice identité d'ordre N quel que soit N. باهي علاش لهنا تعلمنا ووريتكم كيفاش نحسبوا الديترمينون دون ماتريس كاري d'ordre 2. علاش؟ خاطر باش نتعدى تويكا للكالكول نتاع الانفيرس البارتي الاخرى. كيفاش نحسب الانفيرس دون ماتريس كاري d'ordre 2؟ باهي فما حاجه امبورطونت لهنا. هو معناتها معناتها الحاجه هذه باش تكون في شكل سؤال. اسكو اي ماتريس كاري d'ordre 2 admet une matrice inverse؟ La réponse est non. مش اي ماتريس كاري عندها انفيرس. دونك السؤال يولي وقتاش une matrice carrée admet une inverse ولا un inverse؟ وقتاش؟ باش تكون عندك ماتريس عندها انفيرس لازم الماتريس هذيك تكون انفيرسيبل. انفيرسيبل معناتها نجم نطلع لها نجم نحسب لها الانفيرس نتاعها. وقتاش الماتريس تكون انفيرسيبل؟ نشوفوا مع بعضنا الفورمول. دونك باش ناخذ une matrice M une matrice carrée d'ordre 2. Ok, les coefficients هما les réels A, B, C et D. On dit que M est inversible si et seulement si le déterminant de M est différent de 0. على ذاك déjà وريتكم كيفاش نحسبوا الديترمينون d'une matrice carrée d'ordre 2. أول حاجة باش تحسب l'inverse d'une matrice لازمك تبين الماتريس نتاعك انفيرسيبل. باش تبين الماتريس نتاعك انفيرسيبل لازمك تحسب الديترمينون نتاع الماتريس وتلقاها ديفيرونت دو 0. تقول لي علاش؟ كي نشوفوا الديفينيسيون نتاع الانفيرس دون ماتريس كاري دوردر 2 تو تفهم علاش لازم الديترمينون يكون ديفيرون دو 0. نتعداو ترى. دونك سي ام est inversible dans ce cas-là la matrice M admet une matrice inverse. Donc, dans ce cas, l'inverse de M est la matrice notée M puissance moins 1 كالعادة. C'est une notation هذه. معناتها هذه ماهيش puissance. C'est une notation لا أكثر ولا أقل. الماتريس inverse de M نرمزولها ب M moins 1. نكتبوها هكاك. أوكي؟ علاش ما كتبناهاش اللوطة انديس moins 1 كيما قلت لك. حاجة يونيفرسيتيل معناتها حاجه اتفقوا عليها لي ماتيماتيسيان وقال لك لانفيرس نتاع ماتريس نرمزوا لها ب ام بويسونس موان 1. دونك بار ديفينيسيون لانفيرس دو ام هي 1 سور ديترمينون ام. باهي نقف لهنا قبل ما نكمل خاطر الفورمول هذه راك عمرك ما تحفظها باش تفهمها وسهل فهمها. دونك لهنا كي نحط 1 سور ديترمينون دو ام دونك لهنا فما اون كونديسيون مادام عندي عدد كسري. Donc, la condition, لازم المقام يكون différent de 0 خاطر impossible de diviser par 0. على هذاك لازم الديترمينون de M يكون différent de 0. تخيل كان لقيت déterminant تاع matrice égale à 0. Dans ce cas-là, impossible de calculer M-1. 1 sur 0, erreur. Impossible. Ok? على هذاك قبل ما نحسبه قبل ما نتعدى نعمل الكالكول نتاع الماتريس انفيرس دو M لازم نبين que M est inversible. معناتها نبين اللي déterminant de M est différent de 0. C'est très important. Donc, كيفاش نحسب قلنا l'inverse de M. Donc, l'inverse d'une matrice, c'est une matrice, c'est pas un réel. L'inverse d'une matrice, c'est une matrice. القاعدة نتاعها 1 sur déterminant M fois هاو كيفاش تعملها من غير ما تحفظها. Donc, الدياغونال الأول AD تقلبوا تولي DA هاوك DA. والدياغونال الثاني BC تخليهم لي دو كوفيسيون في بلاصتهم لكن اون اوبوزي معناتها تزيدهم موان. دونك تولي موان B moins C. واضح؟ نعاود. Donc, la matrice inverse de M, notée M-1, تعمل 1 sur déterminant M بالطبيعة لازم قبل تكون حاسب déterminant de M.
وتبينوا ديفيرون زيرو دونك ام اي انفرسيبل دونك تعمل 1 sur déterminant de ام فوا الماتريس دونك دياغونال الاول تقلب بلايصو في عوض عندك ا دي تردو دي ا والدياغونال الثاني تخليه في نفس البلايص تخلي لي كوفيسيون في نفس البلايص نتاعهم لكن تعمل ترانسفورماسيون اون اوبوزي معناتها البي تردها موان بي والسي تردها موان سي سهله دونك ما تستحقش انك تحفظها. ناخذوا اكزامبل تراه دونك باش ناخذ الماتريس ا اللي خدمنا بها قبيليكا اللي حسبنا لها ديتيرمينون. دونك الماتريس ا سي اون ماتريس كاري دوردر 2 كومبوزي دي كوفيسيون 2 6 et 3 1. دونك قبيليكا كنتذكروا حسبنا الديتيرمينون تاع الماتريس ا لقيناها 2 موان 18 لقيناها موان 16. دونك لهنا déterminant de A il est différent de 0. Par la suite M est inversible. أول حاجة وإلا A نسميها A. دونك A est inversible. هذه أول حاجة تعملها تحسب الديتيرمينون وتستنتج كل لا ماتريس A est inversible. واضح؟ ما نجيش ديريكتومون نحسب A moins 1. باهي. دونك بينت A est inversible. Par conséquent, la matrice A admet une matrice inverse notée A-1. Donc, كيفاش نحسبها A-1 Donc, نعمل 1 sur déterminant de M, معناتها 1 sur moins 16, fois باش نلقى ماتريس كاري d'ordre 2. شنو هو فيها؟ تراه من غير ما نشوفوا القاعدة. دونك الدياغونال الأول دو 1 تقلب له بلايصو تولي 1 2. فوالا 1 2. والدياغونال الثاني 6 3 تخلي لي كوفيسيون في نفس البلايص نتاعهم لكن تزيد ان سيني موان قبلهم دونك 6 باش تولي موان 6 و 3 باش تولي موان 3 هكا هو سهله العمليه ما فيها حتى حفظ شد في مخك خاطر اغزر بالوقت راهو في المات باش يكثروا لي فورمول ومش اي فورمول باش تحفظها فورمول تفهمها تطبقها مرتين ثلاثه سايي تصير لها كابتور في المخ باهي دونك فينالمون باش نحسبوا الماتريس هذايا دونك الماتريس فينال لازمني نحسبها معناتها ما نخليهالوش هكايا دونك لهنا عندي عدد ان ريال فوا اون ماتريس كيفاش نعمل لا مولتيبليكاسيون دان ريال بار اون ماتريس دونك شاك كوفيسيون في الماتريس نتاعي دونك الماتريس نتاعي فيها قلنا 4 كوفيسيون شاك كوفيسيون باش نضربوا في الريال 1 sur moins 16 معناتها moins 1 sur 16 fois 1 باش نلقى moins 1 sur 16 moins 1 sur 16 fois moins 6 باش نلقى moins 6 sur moins 16 moins 1 sur 16 fois moins 3 باش نلقى moins 3 sur moins 16 و moins 1 sur 16 fois 2 باش نلقى 2 sur moins 16 ونعمل اون سامبليفيكاسيون معناتها كل كوفيسيون في الماتريس تضربوا في moins 1 sur 16 باهي دونك باش نعمل دي سامبليفيكاسيون لهنا عندي موان و موان باش تولي بلوس دونك سامبليفيكاسيون بار سيني موان 6 على سوتاج تعمل سامبليفيكاسيون بار 2 باش تبقى لك 3 على 8 لهنا بون جوست سامبليفيكاسيون بار سيني موان باش تقعد 3 على 16 لهنا موان 1 sur 16 تقعد ولهنا سامبليفيكاسيون بار 2 باش تولي موان 1 sur 8 فوالا اوكي باردون لهنا فما سامحوني فما اون بتيت فوت لهنا نتاع سيني موان اوكي دونك هذايا موان 1 sur 8 سي با 1 sur 8 donc moins ناقصه un signe moins et pardon pour la faute de frappe. Voilà. Donc, voilà كيفاش نحسب l'inverse d'une matrice carrée d'ordre 2. ما توقفش بالله لهنا لازم تكملها تضرب كل كوفيسيون في تاع الماتريس في 1 sur déterminant معناتها في الريال 1 sur moins 16. Pardon. Donc, نتعداو لان دوزيام اكزامبل. ديجا كيف ليكزامبل هذا خدمنا به قبيليكا وطلعنا له معناتها الديتيرمينون تاعو دونك الماتريس بي سي اون ماتريس كاري كالعاده دوردر 2 elle est composée de 4 coefficients 0 moins 1 demi 2 tiers et 1 donc حسبنا قبيليكا déterminant de B لقيناه 1 tiers المفيد déterminant de B c'est un réel qui est différent de 0 par conséquent la matrice B est inversible. Donc, maintenant la matrice B est inversible. Alors, la matrice B admet une matrice inverse notée B-1. Donc, B-1 par calcul. Donc, هي كما قلنا باش نطبقوا الفورمول نتاع قبيله لكن من غير حفظ. كي نفهموها. Donc, نعملوا 1 sur déterminant de B, معناتها 1 sur 1 tiers. 1 sur déterminant de B, معناتها 1 sur 1 tiers. Fois باش نلقى une matrice carrée d'ordre 2. كيفاش نطلعها؟ دياغونال الاول 0 1 نقلب له بلايصو يولي 1 0 والدياغونال الثاني تخلي لي كوفيسيون تاعو في نفس البلايص اما
تعمل ترانسفورماسيون اون اوبوزي معناتها الموان ان دومي تولي ان دومي معناتها لوبوزي نتاع موان ان دومي هي ان دومي ولوبوزي نتاع دو تيغ هي موان دو تيغ والا تزيد موان لنا وتزيد موان لنا موان ان دومي هي ان دومي ولهنا موان دو تيغ دونك لهنا 1 سور ان تيغ معناتها لانفيرس نتاع الان تيغ دونك لانفيرس نتاع ان تيغ هي 3 دونك باش نلقى 3 فوا الماتريس 1 ان دومي موان دو تيغ 0 فينالمون كل كوفيسيون تاع الماتريس نتاعك تضرب فوا 3 دونك 3 فوا 1 égale 3 3 fois 1 demi égale 3 sur 2 3 fois moins 2 sur 3 تنجم تعمل simplification tour par 3 sinon ما يسالش donc égale moins 3 fois 2 معناتها moins 6 sur 3 و 3 fois 0 égale à 0 finalement 6 sur 3 لهنا simplification par 3 باش نلقاها 2 donc لهنا باش تولي moins 2 ok voilà هذيا la matrice inverse de notre matrice inversible B donc نكملوا السيونس نتاع اليوم باخر اكزامبل نتاع ماتريس كاري اللي هي الماتريس ايدونتيتي دونك الماتريس سي لا ماتريس ايدونتيتي دونك في الدياغونال الاول عندي دي كوفيسيون كلهم 1 في الدياغونال الثاني عندي دي كوفيسيون نول دي كوفيسيون ايغول كل ا 0 دونك قلنا انه ديتيرمينون نتاع اون ماتريس ايدونتيتي دوردر 2 ايغال 1 c'est toujours égal à 1 déjà 1 fois 1 moins 0 fois 0 حسبناها déjà لقيناها 1 المفيد déterminant de C c'est un réel non nul qui est différent de 0 donc la matrice identité elle est toujours inversible ديما quel que soit l'ordre نتاعها لهنا نخدموا في l'ordre 2 لكن en général quel que soit l'ordre n de la matrice identité أي matrice identité d'ordre n, elle est toujours inversible. خاطر déterminant تاع أي matrice identité d'ordre n égale à 1. Donc, تراه نحسبوا déterminant ولا نحسبوا l'inverse تاع matrice identité d'ordre 2 ومن بعديك باش تولي formule déjà. Donc, C-1 égale 1 sur déterminant de C معناتها 1 sur 1 fois donc كالعادة باش نلقى matrice carré d'ordre 2 لأن diagonale الأول 1 نقلب له بلايصو باش يقعد 1 خاطر باش تولي 1 اوكي والدياغونال الثاني باش نخلي بلايصو كيما هو معناتها لي كوفيسيون تاعهم باش يقعدوا في البلايص نتاعهم افيك ان سينيمون دونك لوبوزي نتاع 0 0 ولوبوزي نتاع 0 0 دونك باش تقعد اكزاكتومون الماتريس سي اوكي 1 sur 1 égale à 1 et 1 fois une matrice هي الماتريس ميم خاطر 1 فوا اي كوفيسيون تقعد الكوفيسيون هذاك معناتها لهنا شنيا الفورمول ولا البروبريتي اللي نخرجوها donc toute matrice identité d'ordre 2 elle est inversible et son inverse est la matrice elle-même هي نفسها ok donc هي نفسها الماتريس C donc en général C-1 والا I2-1 هي I2 donc I2 كما قلنا هي النوتاسيون تاع une matrice identité d'ordre 2 نزيدكم اكثر من هكا باش تشوفوها ديجا في لي سيونس الجاي في السيونس الجايه ان شاء الله انه كيل كو سوا لوردر دو لا ماتريس ايدونتيتي اللي عندك ديما لانفيرس تاع الماتريس ايدونتيتي هي الماتريس الميم فوالا كملنا السيونس نتاع اليوم ان شاء الله تكون عجبتكم بيان سور نذكركم اشتركوا في القناه فعلوا لا نوتيفيكاسيون هكاك كل ما نهبط ان فيديو ولا تبدا عندنا اون سيونس لايف معناتها تجيكم نوتيفيكاسيون من اليوتيوب ويعلمكم انه فما سيونس وتشوفوها ديريكتومون ان شاء الله ربي معكم والسلام عليكم.